السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل من نوكيا، موبايل زراير عادي. هتكلم عن النوكيا 105 2024. هنعرف من خلال الفيديو إن شاء الله كل المواصفات وفتح العلبة، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلى على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بكم من جديد في عالم الموبايلات. خلينا نبدا مع بعض اولا بالمواصفات العاديه، والبدايه مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكيه بالكامل، وبيكون مقاوم للغبار. وابعاد الموبايل: الطول 115.5 مللي، والعرض 49.5 مللي، اما السمك 14 مللي، والوزن 77.5 جرام. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال، وبيدعم تركيب كارت ميموري لحد 32 جيجا بايت علشان تزويد المساحه الخارجيه. والموبايل بيشيل 2000 رقم، تقدر تسجل على الموبايل نفسه حوالي 2000 رقم. وطبعا الموبايل بيدعم راديو اف ام، وبيدعم مدخل سماعات الاذن علشان تشغل سماعات الهاند فري. اما بطاريه النوكيا 105 2024 بتكون بسعه 1000 ملي امبير. بطاريه بتشيلها وتحطها عادي، يمكن ازالتها زي اي موبايل نوكيا عادي. اما شاشه النوكيا 105 2024 بتكون من نوع تي اف تي بحجم 2 بوصه، بجوده الكيو فيجا، بدقه 120 في 160 بكسل، وبتدعم 65000 لون. والموبايل بيجي برام 4 ميجا بايت وذاكره داخليه 4 ميجا بايت، وبيدعم تركيب كارت ميموري لحد 32 جيجا بايت علشان تزويد المساحه الخارجيه. طبعا الموبايل ما فيهوش كاميرات، لا كاميرا اماميه ولا كاميرا خلفيه، بيدعم خطين وكارت ميموري. نيجي بقى لمحتويات علبه النوكيا 105 2024. بيكون موجود في العلبه الموبايل وشاحن يو اس بي ميكرو عادي، وبيكون موجود في العلبه سماعات الاذن ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهاده الضمان. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، هي سعر النوكيا 105 2024. سعر الموبايل بحوالي 22 دولار امريكي، يعني بالمصري 899 جنيه، وبالسعودي 79 ريال. اما سعر الموبايل بالدرهم الاماراتي 69 درهم، والسعر بالكويتي 6 دينار، والسعر في البحرين 8 دينار، والسعر في قطر 81 ريال، وفي عمان 8 ريال. اما سعر الموبايل بالمغربي 229 درهم، والسعر في ليبيا 120 دينار، والسعر في السودان 1081 جنيه. اما سعر الموبايل في الجزائر 4503 دينار، والسعر في الأردن 15 دينار. وأخيرا سعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 105 شيكل. حاجة مهمة جدا لازم تعرفوها أصدقائي الأعزاء: السعر قد يختلف بالزيادة والنقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل دولة وليها ظروفها الاقتصادية، يعني هتلاقي السعر مختلف في بعض الدول. ده كل شيء عن النوكيا 105 2024. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. اشوفكم على خير في فيديوهات جديدة ان شاء الله. سلام.